ايوه بشرب بانجو. اعشاب طبيعيه. الحلقة دي المفروض أول حلقة من غير وش، فأعتقد لسبب واضح سبب التسمية يعني عشان من غير وش. هو أنا عندي وش يعني أعتقد يعني واضح ووسيم كمان والله. المهم وشايف كل الكتب يالا اللي ورا يالا عشان تعرف إني مثقف. أنا مش بعمل قناة كتب كده هليه يعني، وأنا بتاع المتل. المهم هرغي في إيه الحلقة دي؟ يعني الموضوع جاي لي والله، والذي هو الوحدة والعزلة. بس قبل ما ابدا احب اقول ايه غرض البرنامج ده. والله بص، هو الغرض الوحيد ان لعله تفيد حد يعني، حد زيي، حد مش زيي، حابب يسمعني ويحس بقلبي اللي وجعني وبتاع، فاهم؟ ده اول حاجه. فبسم الله نبدا. بص انا من صغري يا اسطى يقال عني يعني اني هادي وبتاع، ودي حقيقه يعني. انا شبه الزمزميه والله، حطني في حته هتلاقيني، تعالى بعد سنه هتلاقيني، فاهم؟ ما بحبش الفرق يعني، دي حاجه مالهاش دعوه بموضوعنا، بس انا ارتحت لك قوي يا اسطى. المهم ايه بقى يا اسطى، ان انا برضو من صغري بيتقال عليا ان انا لوحدي، فاهم؟ وده للاسف لحد وقت قريب كان عامل لي مشكله كبيره في حياتي يعني. هل فعلا انا وحيد ولا انا بس بحب العزله؟ فكنت قاعد مع نفسي كده وانا الخربوش، فشربت كوبايه شاي، بس والله بص خلصتها فاضي والله. بص المهم، وده المايك يا جدعان عشان عايزين سبونسر. لو حبيت تعمل سبونسر البرنامج ده ما تكلمنيش. المهم ايه الفرق بقى ان انا الوحيد ولا انا بحب العزله؟ ببساطه يا اسطى، الوحده هي بعد ما امتلاك حد قريب منك، صديق او عيله، فاهم؟ العزله هي حب الوحده طبعا. وقته جدا. المهم الوحده يا اسطى هو عدم امتلاك حد قريب، صديق، عيله كده. العزله بقى هي حب الوحده بس باختيارك، انك تكون مختار الشيء ده. فالمهم يا اسطى، انا جالي شويه خواطر كده الحقيقه، فما بخلش، قلت ما بخلش عليك بيهم والله، او ان انا عادي وانا بعملها لنفسي يعني. صباح الفل. فاول خطيره ايه بقى يا اسطى، انك عادي تحب العزله يا اسطى. وده شيء انا ادركته من قريب جدا يعني، من بتاع شهر يعني، ان عادي فعلا يا اسطى تحب العزله. بص انا عامل لك جو بتاعي، فاهم؟ واسود خربوش بقى، ان انت من كتر ما بتبص للناس اللي هو ده واحد اعرفه بينزل كل يوم او كل شويه مع اصحابه، او لو انت بنت تعالي ننزل. بهزر والله انا مش متحرش. فالمهم يا اسطى ان بنت او ولد، لكن من كتر ما بتشوف الناس التانية ان ده اللي بيعملوه، ان هما بينزلوا، ان هما بيروحوا ويجوا، وانت بتحب تقعد في البيت، بتحس ان العيب فيك. بجد يا اسطى العيب مش فيك نهائي ولا فيهم والله يعني. انا مش جاي اسب لحد يعني عشان ما بنزلش يعني. فالمهم يا اسطى دي خطيره يعني، جات لي ان عادي تحب العزله طول ما هي باختيارك يعني. لكن لو انت وحيد ده عادي، سيب عادي، حاجه بتعدي من تحت يعني، وده ديك بيدا، فصباح الفل. لكن لو انت وحيد من غير اختيارك يعني، دي عايزه حلقه لوحدها يعني. شوف الحلقه دي هتجيب يعني، لو ما جابتش عادي يعني والله ما فرق. تاني حاجه، تحسش نفسك غريب يا اسطى. بمعنى ايه بقى؟ دي للاسف برضو يعني انا حسيته لمده طويله ان انت غريب وبتاع، وللاسف احنا كمجتمع احنا لما بنشوف حد بيحب يقعد لوحده خلاص الواد ده فاهم؟ فعادي يا اسطى ممكن تبقى تحب تقعد لوحدك، قاعد برضو وبتهيص وبتتبسط وبتفسي وبتعمل كل الحاجات اللي انت عايزها، ما تخليش نفسك تحس انها غريبه. تقبل انك بتحب العزله عادي يعني. وتالت خطيره يعني جات لي، والتي هي ايه التي هي دي؟ تالت حاجه بعنوان ايه يا اسطى، انت متكبر ولا ايه؟ ده اعتقد اكتر جمله اتقالت لي في حياتي بعد انت فاشل. فالمهم انا عايز اقول حاجه بقى، ايه رساله للكاريزمات يا ديك يا. الرساله للكاريزمات اللي واخدين دي بيرسونا وحته روشنه وبتاع، اللي هو انا لون وولف. اول حاجه واضح فشخ يا اسطى انك في بنطلونك يعني. ضعفك وضعك يا استاذ. فالمهم دي مش كاريزما يا اسطى، مش كاريزما يا ولاد مش كاريزما. ودي طبعا للي بيستنوا الحاجه دي، لكن انت لو بتحب العزله انت قمر انت. وبس كده. الرساله برضو اللي واخدين القعده لوحدهم والتكشير مع بعض، واخدينها باكج كده يعني، تكشير مع قعده لوحدهم. احب اقول يا اسطى يعني، سيبش حاجتك كده يعني. وبس كده. دي حلقه من غير وش. دي تجربه، اتمنى ما تسبليش عشان لو لوحدك افشل انا ازعلك انا قلت. فالمهم لو الحلقه عجبتك اعمل لايك، لو لا ما تعملش يعني. خير متر في متر والله. كان معاك اخوك الخربوش، واديك ده انا هقوم اذبحه. المهم كان معاك اخوك الخربوش، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم. ثانية واحدة واحدة، ثانيتين. بص يعني كل ده بصور على الفاضي. استنى كواليس، دي كواليس. يلا 1 2 3.